السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدراري، اليوم جيت نهضر على واحد الموضوع اللي خلاني نحير. شفت كاع دوك المغاربه، دوك صحاب تيك توك اللي كيديروا تيك توك، كيضلوا هنا في تيك توك، كانوا يضلوا يسبوا الجزائريين ويقولوا عاش الملك ويضلوا. لاحظت باللي كاع وليتو تقولوا اخوتي الجزائريين سمحوا لنا، ما نعاودوش نسبوكم. ها عاد درك بديتو تعيقوا باللي حنا المغاربة اللي ما صالحينش وهما اللي صالحين، فهمتوا؟ عاد بديتو تعيقوا، عاد بديتو تعرفوا باللي هما ماشي حاسديننا، الجزائريين ماشي حاسديننا ولا كارهيننا ولا باغيين يقسموا بلادنا كما وهمتنا الدولة ديالنا. لا، هما ما حملوناش من طبعنا مع اليهود. اما حتى الدولة ديالهم فاسدة حتى هما، حتى الدولة ديالهم طارقه لهم ما كانش الحجاب، وطارقه لهم التلفازه فيها العراء، حتى هي دولة فاسدة بحالنا. حتى الجزائريين الاحرار كيستعرفوا بها، عرفوا باللي الدين ما مطبقش في البلدان ديالنا، ولكن ما وصلوش لديك الدرجة نتاع انهم يخاطبوا ويعاشروا اليهود. مستعرف بهم الجزائريين، كاع غلطنا، كاع حنا كنغلطوا في العالم. مصر، تونس، تركيا وفيها الفساد، فهمت؟ فساد ما خطط حتى بلاد. ولكن الجزائريين الحاجة الزينة ما طبعوش، وقفوا رجال في الدين ديالهم. كيوصلوا لليهود ما طبعوش، فهمت؟ الدولة ديالهم ما طبعتش. donc حنا الدولة ديالنا غلطت، والواحد قال لك هو اللي يستعرف بالحق. قل الحق ولو كان على نفسك، قل الحق ولو كان مرا، والساكت عن الحق شيطان اخرس. صافي، قالها لنا ربي، قل الحق. حنا الدولة ديالنا من طبعت صافي، يعني خنزتها، وغادي يولي علينا داك الشيء كاع اللي دارته الدولة ديالها غادي يولي علينا بالمقلوب. من نهار طبعنا، الى لاحظتوا، كونوا مع الواقع، من نهار طبعنا مع اليهود وحنا اللور اللور، حنا اللور اللور. البنية التحتيه، انا ما عندي ما ندير بالبنيه التحتيه. انا الا كان الشعب غادي يموت بالجوع وما يلقاش ما ياكل وتبني له العمارات وتبني له برج كذا وبرج كذا، ما عندي ما ندير بهم. الا كان الشعب غادي يموت بالجوع وغادي تبني له، واش نديروا بالبنايات؟ غادي ناكلوا الحجر حنا، ناكلوا التراب، ناكلوا ال faïence. ومن هذا المنبر كنناشد جميع المغاربه، ما تبقاوش تسبوا الجزائريين، ما تسبوهمش. وإلا شي جزائريين سبوا المغاربه، عندهم الحق، عندهم الحق، لانهم شافوش حنا وكان هما طبعوا. انا كمغربي ما رضيتش بالتطبيع، كون شفت الجزائريين طبعوا نسبهم، حتى هما نسبهم ونشتمهم، حيت علاش؟ يستاهلوا طبعوا. ولكن لا، ما نسبهمش، حيت علاش؟ وقفوا رجال، وقفوا رجال، نستعرف بهم. اوه تالي نتوما راني عاد يلاه راني نشوف دوك صحاب تيك توك، دوك اللي كنتو تطلوا تسبوا في اللايفات، عاد وليتو تقولوا خوتي الجزائريين سمحوا لنا، ما حسبتناش هكا. مازال تعرفوا الحق، مازال. وإلا كان هكا vive l'Algérie، وما نعيشوش مع دولة مطبعة وظالمه. وحاجه اخرى، نهار الملك يفسخ التطبيع تما نقولوا عاش الملك.